شدو؟ هي الشاشة، لحظة لحظة، مو هيدو. برافو عليكي ست لواحظ، يا حظي منك. شفتي حظك؟ شفتي؟ آه يا خنساء، آه على هالزمن بيسرق منا عمرنا بدون ما نحس. تقبريني ست لواحظ، يعني انت ندمانة لأنك ما تجوزتي؟ ندمانة وبس، آكلي أصابيعي ندم. آخ آخ يا خنساء، لو الزمن يرجع. تقبريني شو كنتي عملتي؟ شو كنت بعمل؟ كنت بوافق على أول واحد بدق باب. ايه ايه بوافق بوافق. الوحدة صعبة يا خنساء، بتموتي بتعيشي بتفرحي بتزعلي، ما حدا سائل عنك ولا حدا حاسس فيكي. طيب تقبريني ليه ما تجوزتي؟ فكرت نبع العرسان ما بينضوب، قام نضب. لا ومن غبائي، من غبائها تصورت انه العريس بيجي لحاله. شلون لكان؟ بعمرك شفتي عصفور بيدخل على القفص لحاله؟ هذا العصفور لازم تنيشني عليه وتمسكيه وتدخليه على القفص بإيدك. ما فهمت عليكي. زمان يلي دق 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 مرحبا خطابة بعتت أمي ولي لي ليش راح ولا. هلأ زمان الصيف، الوحدة بتنيشن على العصفور بين وبتدخله بإيدها على القفص. وبين شلون تقبريني؟ قلتي لي شلون؟ شلون هي؟ يعني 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 الزمن بيعلمك شلون، بعدين لاقي العصفور بالأول بعدين تسأليني شلون. فهمت عليكي، معناتها لازم أتعلم الصيد. برافو عليكي. ماشي، العبي تقبريني، العبي يا قدوتي. لا تنسوا الاشتراك في قناة شوف دراما ليصلكم كل جديدنا.